السلام عليكم الاخوان، هاد القصة وقعت لي انا وبارطاجيوها مع الناس باش تدي منها العبره، باش ما بقاوش يطيحوا في هذا الغلط اللي طحت فيه، باش بنادم ديما يدخل سوق راسو، يدي يقضي الغرض ديالو ويزيد بحالو، ما يبقاش يخندش من هنا ومن هنا، يدخل سوق راسو شويه. ولكن هذا الموقف اللي طحت فيه اي واحد ممكن يطيح فيه، موقف صعيب. هاد القصة غريبة شويه. اولا الاخوان، صيفط لي واحد الدري البارح قال لي واش ممكن نصيفط لك واحد القصة وقعت ليا، دير عليها فيديو وتحطها في الصفحة ديالي. قلت له مرحبا، الا كان شي واحد بغى يصيفط شي قصة مرحبا، ماشي مشكل، يصيفط لي في ميسنجر ديال الصفحه، حيت الواتساب عندي خاسر خصني نصاوبو ديال الصفحه. الا كان شي واحد بغى يصيفط شي قصة ويصيفط لي في ميسنجر مرحبا، ندير عليها فيديو ونحطها. نبداو القصة الاخوان. كنت خدام في اكادير بخير وعلى خير. واحد النهار شديت ال congé، شديت واحد 8 ايام ديال ال congé، طلعت للبلاد ريحت فيه واحد 4 ايام، هبطت لفران عند واحد الخوادري في فران، دوزت في فران 4 ايام، ريحت ديك 4 ايام عند الخوادري في فران، تا بغيت نرجع للخدمه، تا تقضى ليا ال congé. لغت لي غنرجع، صونيت على واحد الشيفور ديال التكاكا صاحبي من مكناس، غادي يشوف هذا الفيديو هذا. قلت له واش داك ال car اللي كيجي من فاس واش كيوصل مراكش ولا ما ولا اكادير؟ بغيت نمشي معاه. قال لي راه ال car ديال فاس كيدخل لفران، يدوز على فران وكيطلع لمراكش، توصل لمراكش وشد لاكادير. قلت له صافي الله يسخر. قال لي عندي نمره ديال الكريسون كاع صيفط لك. قلت له الله يرحم والديك صيفط ليا. صاحبي صيفط لي النمرة ديال الكريسون ديال ال car، صونيت عليه الصباح، قلت له الله يرحم والديك واش كاينه شي بلاصه؟ راني في فران، انا بغيت نطلع لمراكش، الا كاينه شي بلاصه. قال لي مرحبا كاينه، نخلي لك بلاصه. قلت له انا في فران وقت ما وصلتو. قال لي يلا صافي الله يسخر. اسمع، وصلت ديك الوقيته ديال العصر، صونيت على الكريسون، قلت لهم دراج جيتو؟ قال لك راه قريب نخرجوا من فاس. قلت له الله يسخر الله يعاونك، يا ما تنسانيش. قال لي كون هاني، البلاصة ديالك خليتها لك، سير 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 سير. حتى ديك 7:30 ديال العشيه، مشينا انا والخوادري ريحنا في واحد القهوة تما كنتسناو ال car. وصلت ديك 8، صونا عليا ديال الليل، صونا عليا الكريسون، قال لي قريب ندخلوا لفران، تعرض لينا الخرجه ديال فران، طريق ازرو راه ما كندخلوش المحطه. قلت لهم مرحبا. مشيت انا والخوادري تعرضنا لل car في الخرجه ديال فران، تسنينا ال car تما، وصل ال car وقف ودات توادعت مع الخوادري، طلعت لل car لقيت بلاصة خلاها ليا الكريسون، ريحت بلاصتي. ال car زاد زاد، ال car شاد الطريق، ديك ساعة ونص ولا ساعتين وصل خنيفرة. وصل ال car خنيفرة، دخل المحطة ديال الخنيفرة، نزل اللي بغى ينزل، طلع اللي بغى يطلع. داك الكريسون نزل في المحطة ديال الخنيفرة. ركز معايا، الكريسون نزل في المحطة ديال الخنيفرة، ال car زاد فحالو. ما رديتش البال شي كريسون اخر طالع ولا ما طالعش، المهم ما رديتش البال. المهم داك الكريسون شفتو نزل، ما بقاش طلع ال car. ال car شاد الطريق، بقينا غاديين، وصلنا قريب نوصلوا لمريرت، صونا عليا داك الكريسون، قال لي الله يرحم والديك الا شتي شي راجل نزل من ال car، شي واحد نزل من ال car قولها ليا، صوني عليا قولها ليا. قلت له مرحبا، الا كاين شفت شي واحد نزل من ال car، شي راجل بوحدو، نقولها لك ماشي مشكل. قال لي صافي الله يحفظك شكرا. قلت له الله يسخر ماشي مشكل. فتنا مريرت، نعست، داني النعاس، طريق ال car شاد الطريق. ما فقت من النعاس توقفنا واحد ال barrage ديال البوليس. وقفنا ال barrage ديال البوليس، فقت من النعاس، طلع واحد البوليسي ال car، شد عندنا les cartes كاملين، ارا la carte ديالك، ارا la carte ديالك، كاملين ال car دار فينا دار بينا وشد عندنا les cartes ونزل. بقينا جالسين في ال car شويه، طلع داك البوليسي عيط لواحد السيد وحدو، قال لي تعال انت نزل. نزل مع داك السيد، نزل معاه. انا على نيتي نزل، فكرت داك الكريسيون اللي قال لي انا نزل شي واحد من ال car صوني عليا. في ديك اللحظة على نيتي انا ما فراسي ما يتعاود، جبت التليفون صوني على داك الكريسيون اخويا، قلت له راه داك واحد السيد راه وقفنا واحد ال barrage ديال البوليس، واحد السيد راه نزل من ال car. قال لي لابس الجاكيطه حمراء؟ قلت له هي لابس الجاكيطه حمراء، شاد ال sac à dos صغير. قلت له هي هو هذاك. قال لي الله يحفظك شكرا، قطع. واش داك ال car فيه شي كاميرا؟ واش شي واحد قال لهم؟ واش الله اعلم، ما فراسي ما يتعاود. ريحت بلاصتي، شاد التليفون ديالي، تطلع ذاك البوليسي هو يعيط ليا، قال لي تعال انت. نزلت من ال car، لقيت هذاك السيد شدوه تما تحت البوليس من تحت. قال لي واش كتعرف هذا السيد؟ قلت له ما كنعرفوش وما كيعرفنيش. قلت له شوف، قال لي شوف، كان قلت له هادشي اللي كاين الشجره، قلتها لك، ما كيعرفني ما كنعرفو. قال لي ارى التليفون ديالك، عطيته التليفون ديالي. قال لي حيد الكود، حيدت الكود، قلب النمرة الاخرى لقى هادي هذاك الكريسون، صونيت عليه في ديك اللحظة فاش وقفونا. ارنا السيد اللي نزلوه، داك الراجل بينه وبين الكريسون شي حاجة وبيناتهم التواصل في التليفون، كيتواصلوا بيناتهم في التليفون. لقاو النمرة ديال الكريسون عند السيد في التليفون، ولقاو النمرة ديال الكريسون عندي في التليفون في ديك اللحظة فاش وقفنا البوليس. قال لي واش انت مع هذا السيد ولا لا؟ قلت له انا الشاف ما ماشي معاه، ما كنعرفو ما كيعرفني، هادشي اللي كاين راه قلت لك. قال لي هاد النمرة اش كدير عندك في هاد التليفون؟ قلت له هذه النمرة ديال الكريسون. صونيت عليه، قلت له لي خلي لي بلاصه. قال لي ها، قال لي يلا معنا حتى التحقيق، ديك الساعة قول لهم داكشي اللي عندك. يا الله يهديك الشاف، اش وصلنا للتحقيق؟ اش وصلنا؟ راه عندي الخدمة الصباح، خصني نوصل اكادير الصباح نخدم، انا عندي الخدمة الصباح، ماشي شغل سيدي ديك الهضرة كلها. يلا معنا التحقيق وعاود داكشي اللي عندك، والله الا انت مع هادو قول داكشي اللي عندك، ما انت ماشي معاهم شغلك هذاك، زيد في حالك. مشكل وحلت. قال لي عاود ليا بالتفصيل هاد النمرة، كل ساعة فاش هضرتي معاها قول لي اش قلتو. ديك النمرة ديال الكريسون، قلت له هادي النمرة هادي السبعه، هادي صيفطها هاد النمرة بعدا صيفطها لي واحد صاحبي في الواتساب، ها هو الواتساب ديالو، ها النمره. قلت له هاد السيد صونيت عليه، الكريسون ديال ال car عطا لي صاحبي، صونيت عليه ما 8 الصباح، قلت له خلي لي بلاصة راني في فران بغيت نطلع لمراكش، هادي دازت. قال لي واخا. قلت له مشيت حتى العصر، قال لي هاد الهضرة هاد المكالمة اللي في 3، قلت له صونيت عليه، قلت له واش جيت ولا مازال؟ قال لي مازال راح نقرا. قال لي وهاد المكالمة انت طلعت لل car ما سميتو، وهاد المكالمة اللي في 8، قلت له هاد المكالمة في 8 صونا عليا، قال لي راه وصلنا لفران. قال لي وهاد المكالمة اللي كاينه حاليا هاد الساعة فاش وقفناكم اش قلتو؟ قلت له قلت لك الكريسون وصاني، قال لي الا وقفكم الا نزل واحد الراجل من ال car قولها ليا. على نيت انا صونيت عليه قلتها له. قال لي انت معاهم ديك الهضرة قولها ملي وصلوا تما، قولها، قول داكشي اللي عندك. عاودتي الله يهديك الشاف، عاودتي الله يهديك انت. شوف انت المشكل فين طحت انا، jamais يفكني. ايوا بقاو كيتناقشوا مع داك الاخر عاوتاني، بقاو كيهضروا معاه. هذاك ال sac، هذاك السيد شاد واحد ال sac à dos صغير فيه شي حاجه، اش فيه الله اعلم، واش فيه الفلوس واش فيه الحشيش واش فيه الله اعلم. ايوا بقينا جالسين تما وكيسولوا داك السيد عاوتاني كيهضروا معاه حتى هو. شوية جا عندي واحد l'adjudant ديالهم الكبير ديال البوليس، جا عندي، شد التليفون عند البوليس، البوليسي شد la carte ديالي، قال لي تعالى. قلب la carte ديالي، قال لي واش هادشي السي يوسف؟ قال لي الناس ديال ميدلت ما فيهمش هاد الصداعات ودراوش وما فيهمش هاد، وانت باين في وجهك والهضره ديالك ماشي شي شمكار زعما، ماشي شي حاجه. قلت له انا الشاف انا ما شمكار ما والو، انا عندي الخدمه، ال sac ديالي، انا خدام manœuvrier، ما درت ما دوك الناس ما كنعرفهم ما كيعرفوني. قال لي قول لي دابا بيني وبينك واش دوك الناس كتعرفهم ولا لا؟ قلت له والله الشاف ما كنعرف شي واحد فيهم، اللي وقع انا وبيني وبين الكريسون، وهذاك السيد لا بينه وبين الكريسون شي حاجة ما فراسي ما يتعاود، انا ما كنعرفش السيد. قال لي عرفتي هاد القضية اللي درتي انت دابا، هاد المشكل اللي درتي انت؟ قلت له شنو؟ قال لي راه كاينين الناس اللي كيمشيو للحبس على هاد الشيء بحال هاد الشيء اللي درتي. قال لي هاد الشيء اللي درتي راه خطر، راه الا بغاو راه، قال لي انا عرفتك ما درتي والو، ولكن هذا المشكل اللي درتي ما بقاش تعاودو. قال لي راه الا بغاو ينكروك هاد الدراري دابا، كون بغاو ينكروك راه يدخلوك معاهم، راه ما يفكوك حتى واحد، ما كاينش اللي غادي يعقل عليك. كون دخلوك معاهم. ولكن سولنا هذا السيد قال لنا ودي الدري دريواش ما الصراحة ما كنعرفو ما كيعرفنا. قال لي كون نكرك مشيتي فيها مسكين، كاش اللي يعقل عليك. شوف انت المشكل فين وصلت، انا غير في التليفون ديال الكريسون. قال لي هاك التليفون ديالك، هاك la carte ديالك، وجمع راسك. اخر مرة تعاود بحال ما هذا الشيء راه كيشكل الخطر، راه فيه الحبس. قال لي اش وصلك انت للكريسون؟ واش السيد صونيت عليه خلالك بلاصه؟ السلام عليكم اسيدي، ما كنعرفك ما كتعرفني، بغيتي تسول فيا صوني عليا، مرحبا، كي داير؟ بخير، هاني هاني، الله يبارك فيك. بغيتك شي مرة تخلي لي بلاصه، غادي نصوني عليك، كي داير؟ بخير، خلي لي بلاصه، مرحبا. باش تقول لي الا نزل شي واحد ولا لا طلع شي واحد قولها لي، راه جريمة هذيك، راه شاركتي معاهم، راه يمكن تكون تما جريمه، وغادي يجبدوا داك الشيء ويجبدوا المكالمات ويجبدوا الروينه وغادي يجبدوك معاهم، ها انت مشارك معاهم. ديما اتساع. قال لي رد بالك، هكا la carte ديالك، هكا ال permis ديالك، عرفتك، التليفون ديالك عفوا، عرفتك ما درتي والو، وسير طلع شد بلاصتك وجمع راسك، راه التليفون راه يجبد لك العجب، ايوا عرف اش كدير. قلت له الله يرحم والديك الشاف، اخر مرة نعاودو بحال هذا الشيء. عطاني la carte ديالي، التليفون ديالي، طلعت لبلاصتي، ال car démarra، زاد السيد شدوه داك الراجل، زاد خليناه معاهم تما في ال barrage ومشى ال car. شوف انت يا صاحبي، شوف فين وصلت انا بديك الهضره. دابا هذا الفيديو الاخوان العبرة منه هو بنادم ديما بحال هاد القضية ما يديرهاش. يقول لك الا نزل شي واحد صوني عليا ولا الا طلع شي واحد صوني عليا، داكشي ما فيش اللعب. اسيدي ما كنعرف داكشي، انا خليتي لي بلاصه، الله يرحم والديك، خلصتك بلاصه، الله يعاون الله يعاون. وبارطاجيو هذا الفيديو الاخوان باش الناس ترد البال اش كدير. بحال هاد القصة راه خطيرة غريبه، راه كاين ناس اللي كيمشيو باطل. تحياتي للجميع والله يسهل على الجميع.